रहमत तेरा सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम बख्शवाएंगे हर एक गुनाहगार को बख्शवाएंगे हर एक गुनाहगार को उनकी शाने शफाअत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम या इलाही सदक़े आले रसूल ये सलाम आजिज़ाना हो जिन्नति वल नास बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين तमामी अहबाब अव्वल आखिर दरूद शरीफ एक बारी सूरत फातिहा त्रै बारी सूरत इखलास शरीफ पढ़ के सारी कलाम हज़रत साहब की मिल फरमाएं। अगर दो पर मेरे में इजाज़त है आपकी اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم وبارك وسلم عليه صلاة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلة اللهم أوصل صواب هذه الكلمات التي قرأنا والتي أوتي لي اللهم أوصل صواب هذه الكلمات وأوصل صواب هذه الحفلة اللهم أوصل صواب هذه الحفلة التي قرئ فيها القرآن ونعت ومدح النبي صلى الله عليه وسلم وبين فيه بيان القرآن والحديث إلى روح سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم
وأوصل صواب هذه الكلمات إلى أرواح الأنبياء والمرسلين الذين جاءوا من قبل النبي صلى الله عليه وسلم وأفيضوا من فيضان محمد صلى الله عليه وسلم. هم على السماء كالكواكب ومحمد نبينا كالسراج المنير. اللهم اوصل ثواب هذه الكلمات الى اسرة محمد القريش وبني هاشم. اللهم اوصل ثواب هذه الكلمات الى ارواح والدي محمد والى ارواح عمي محمد والى ارواح ازواج النبي صلى الله عليه وسلم والى ارواح بنين محمد على الاربعه والى ارواح بنات محمد على الأربعة وإلى أرواح كل الأصحاب وكل الخلفاء الراشدين المهديين. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح أوليائك الكاملين وإلى أرواح أئمة المجتهدين وإلى أرواح كل الأولياء من السلاسل الأربع السلسلة الذهبية النقشبندية الچشتية القادرية والسهروردية وإلى أرواح كل المؤمنين والمؤمنات وكل المسلمين والمسلمات. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى روح السيدة المحترمة المغفورة المرحومة أم مولانا محمود الحسن ومولانا ضياء الحق وغيرها من الأقارب. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم نبر قبرها اللهم نبر قبرها اللهم ارحمها اللهم اغفر لها اللهم اغفر لكل الأقارب الذين سبقونا بالإيمان أقارب مولانا محمود الحسن. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح الحاضرين المسلمين اللهم قاربهم. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح كل المؤمنين وكل المسلمات. اللهم ثبتنا وأبتنا على الصراط المستقيم. اللهم ثبتنا وأبتنا على الصراط المستقيم. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونذرا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وقلبا شاكرا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة. اللهم ببركة هذه الحفلة ارحم الباكستان والكشمير وغيرها من الممالك والبلاد الإسلامية. اللهم آتنا الاتحاد على المذهب السنة والجماعة وارزقنا الاستقامة على المذهب السنة والجماعة. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا Gracias.